احتجاجات امام مستشفى الحسن الثاني. الراي العام اللي كيقول. الان المتظاهرين غاديين صوب مستشفى الحسن الثاني. ديروا انتوما اللي اثناء الحضور ديال الوزير كنشوفوا انه الان مريض من بعد ما تم هادشي اللي ما باغينش هما يتصور. الراي العام اللي كيقول. هادشي اللي ما باغينش يتصور، هادشي اللي ما تخيلوا معايا ثلاثة المستشفيات، ياك سيدي؟ بلاتي. 24. شنو واقع السيدي؟ 24 ساعة من 8 ديال البارح بالليل يومنا هذا دابا. ودابا نعم، ما عطاتش كلشي وما كاينش اللي يستقبل. وكاين الوزير، كاين الوزير اليوم، اليوم كاين الوزير. الوزير الصحة اش غيدير ليا؟ فين هو؟ راه هو كاين داخل. اش غيدير ليا؟ دابا اش قالوا لك من دخلت؟ انا ما شافوش هاد الحالات، راه عدد ديال الحالات هما ناعسين. اش قالوا لك دابا من دخلتي؟ اش قالوا لك؟ حاله خطيره. قالوا لك الورقة ماشي ديال هنا. علاش ماشي ديالنا؟ قالوا لك ما الورقة ما صيفطوكش بلاد العيشة، خصك تمشي للسبيطار ديال الحومه باش تجيب لنا الورقة. ديروا انتوما اللي سي رضا، حنا دايرة عملية القلب. من نص ساعة دابا وحنا كنطلبوا l'ambulance. كلشي بالبروكانات فعلا هزوني تحت منهم ثلاثة ديال المرود وبوليسي، كلشي كيعفط. جينا كنهضروا على الصحه، ما كاين لا صحة لا تعليم لا حتى حاجه، لا احترام لا حتى حاجه. الراي العام اللي كيقول. حنا جينا نطالبوا غير بحقنا. الا دخلتي خاصك تدويره باش تولد، خاصك تدويره باش تدخل درب برا، خاصك تدويره وتجيب كلشي. حنا مالنا؟ جينا نهضروا على حقنا، ما بغينا والو منهم وكيعفسوا علينا. واش حنايا شنو حنايا؟ وعيالات المراة هزوها بحال ميته مسكينه. يجيبوا l'âge ديال 20 عام يتعلموا في المواطنين. حنا ماشي حيوان، حنا انسان. ديروا انتوما اللي.